معلقة امرئ القيس. قفا نبكي من ذكرى حبيب ومنزلي بسقط اللوى بين الدخول فحوملي، فتوضح فالمقرات لم يعفر اسمها لما نسجتها من جنوب وشمألي. ترى بعر الأرآم في عرصاتها وقعانها كأنه حب فلفلي. كأني غداة البين يوم تحملوا لدى سمرات الحي ناقف حنظلي، وقوفا بها صحبي علي مطيهم يقولون لا تهلك أسا وتجملي. وإن شفائي عبرة مهراقة، فهل عند رسم دارس من معولي؟ كدأبك من أم الحويرث قبلها وجارتها أم الرباب بمأسلي. إذا قامتا تضوع المسك منهما نسيم الصبا جاءت بري القرنفل، ففاضت دموع العين مني صبابة على النحر حتى بل دمعي محملي. ألا رب يوم لك منهن صالح، ولا سيما يوم بدارة جلجلي. ويوم عقرت للعذارى مطيتي، فيا عجبا من كورها المتحملي. فظل العذارى يرتمين بلحمها وشحم كهداب الدمقس المفتلي. ويوم دخلت الخدر خدر عنيزة فقالت لك الويلات إنك مرجلي. تقول وقد مال الغبيط بنا معا، عقرت بعيري يا امرأ القيس فانزلي. فقلت لها سيري وأرخي زمامه ولا تبعديني من جناك المعللي. فمثلك حبلى قد طرقت ومرضع فألهيتها عن ذي تمائم محولي. إذا ما بكى من خلفها انصرفت له بشق، وتحتي شقها لم يحولي.